أنا ما جيتش لكندا باش نعيش الحلم، جيت هارب من واقع خانق. في بلادي خدمت كل شي وما قدرتش نبدل حياتي. الفرص كانت تسكر والحياة كانت تكرفس. ماشي عيب تقول كنت تعبان، كنت ضايع. العيب هو تبقى ساكت وتبلع كل شي. كي وصلت لكندا ما كانش ساهل، بصح على الأقل نور صغير بدا يبان. بلاد تعطيك فرصة إذا ركزت وتعبت توصل. اليوم ما زلت نتعلم، ما زلت نقاتل، بصح راسي مرفوع لأني خرجت من القاع وبديت نبني من جديد. ماشي كل واحد يفهم، بصح اللي عاشها يعرف. تقدر تبدل حياتك غير قرر. وما تنساش تشترك في القناة باش تشجعنا نكملو.